بس وحدة الساحات، شفت بالبحر الأحمر شو في اليمنيين شو عم يعملوا، العراقيين شو عم يعملوا. إذا أخذ الحوثيين جديا، أنا عم جاوب على وحدة يكون عندنا مشكلة. عم بحكي على وحدة الساحات، المقاومة وكل هالتجيش يلي كان قائم، للأسف لم نرى شيئا منه، لم نرى شيئا سوى أنه فتحنا جبهة ومعرضين لبنان للخطر لا أكثر. وحزب الله بجنوب لبنان عم بيقول نحن نساند غزة، فيعني لو دخل أكثر وفات لبنان بحرب، شو كنتوا قلتوا؟ بشو ساندها؟ أعطيني مثل بشو ساندها؟ راحت غزة، ثلاث أرباع غزة مدمر، إنه شتت قدرات ثلاث أرباع شعبها مهجر، بشو ساندنا غزة؟ شتت قدرات الجيش الإسرائيلي يقول حزب الله. لا أعتقد ذلك صراحة، لا أعتقد ذلك. okay أستاذ، ما فيني بمحل معين سخف المعركة وأقول إنه حزب الله ما عم يعمل شيء، بنفس الوقت اتهمه إنه فاتح جبهة وحرب.